هيدروليك، لا تخافون عليه. وين تصور عندنا؟ هو صباح الخير، هاي ساعة 4:30، منا راح نبدي وننطلق. هاي الساعة 4:30 الصبح. ايوه. هاي الابطال، وصلنا هاي الدوز. ها كابتن عمر، هاي الدوز بطل. لك هسه نوقع. هاي المفرق مال كفري صلاح الدين. تقريبا بقى 10 كيلو ونطب كفري، وبعدها الى كلار. هو طبعا حيل قوي، ما يخلينا نمشي. طبعا هاي تقاطع مال هاي، من هاي يروح على خانقية، من هناك كلار. وصلنا كفري والحمد لله، ما بقى شيء. هاي حاليا طبينا كفري، هسه احنا بداخل كفري. تشاو. طبعا احلى جولة داخل مدينة كفري. هاي الكباتن. هاي طبعا داخل السوق مال كفري. تمشي بهاي الاجواء جوا هاي الاشجار، حتى التعب تنساه. ويلي والله كفري حلوة، الاجواء تخبل. حاليا طريق كفري متوجهين الى كلار. يعني الصراحة أول مرة أشوف هيك، يعني هو الشارع نزول، طريق كفري كلار، الشارع نازل، بايسكل ما يمشي، عبالك جالس على الجبل، يعني جاذبية مو طبيعية. بعد إرهاق قاتل، النزول النزول. أقوى سرعة، ما حد ما يقدر لي. 77 70. هاي هم كلار. وهاي داخل كلار، هاي القلعة مال كلار، بس حرامات يجينا معزلة. بس شو نسوي؟ نفتر ونرجع. الساعة 7:30 الصبح. هذا طلعنا من الفندق، وهذا كابتن عمر، هذا كابتن علي. ورد هاي متوجهين أجواء حلوة، غيوم وشوية بيها برد. وهاي هسه وجهتنا إلى دربندخان. وهذا باتجاه سرتك طالعين. هاي المنظر، هذا كابتن علي، كابتن ابراهيم، الابطال، كابتن نهار. اليوم الاجواء ولا غلطة، جو يعني هاي الابطال وهاي الاجواء. يلا قادمون، ما بقى شيء راح نوصل. هذا كابتن علي. اجواء عالمية. متعة لا توصف، متعة لا توصف. هاي الأجواء الجميلة والتخبل على البايسكل. متجهين إلى دربندخان. هاي استراحة بسيطة على طريق دربندخان. ما ابغى شيء نوصل دربندخان 30 كيلو، كله صعود كله جبال. هسه هم لازم نوصل لان راح تمطر وغيم مع المطر فيض، لا قماص شايلين ولا كل شيء شايل. هاي الامطار هم خير وبركه جاي تمطر. هاي وقفنا بالاسواق. هذا كابتن نهاد، كابتن ابراهيم، ما شاء الله مطر. هاي حاليا وقفنا ناخذ صور. یا خوا بەخێر بێن. هەرچی سان پێویستە خێر لەسەر سەر ئەمە گوندی قولەبەرزە لە باباپیرمانەوە. سوپاس بۆ خوای گەورە لەوەتەی ئەم گوندە ئاوادان بووەتەوە. کوڕ بۆ خوای گەورە ئێمە خاوەن نەبووین بەرامبەر هیچ کەسێک. بچووکی هەمووتانەکەین. بەخێر بێن سەر چاوم. پێم خۆشە نیوەڕۆژ لە خزمەتانە بێر یا بێت بەرامبەر. دەست خۆش، دەست خۆش. ئێوە عایدی کاک ئەیادیشن هەر لە هاي هم هوا عالي ومطر، بس شنو، احنا ما يهمنا لا هوا عالي ولا مطر. هاي الاجواء الحلوه بالمطر نمشي، ما يهمنا كل شيء. هوا هوا. هاي كله صعود. تعب، بس شنو، الطريق يخبط، شارع حلو. هذا كابتن سوران. هاي من جينا هناك ريقنا، كنا هاي كباب وهسه طالعين. هذا كابتن سوران. هاي طريق ما شاء الله فرش ونام، شقد حلو مرتب، يسوي لك واهس بس تمشي. ورد ورد كابتن. هاي كابتن نهاد. هاي الأجواء الجميلة في سرتك. هسه عندنا صعود هم، شو راح نصعد؟ أصعب شيء، أقوى شيء. ما شاء الله الأجواء فول. هذا ورد بنفسجي أحمر. سبحان الله. ما بقى شيء، ان شاء الله نوصل دربندخان، 15 كيلو بس. ما شاء الله، سبحان الله. هاي دربندخان، 15 كيلو باقي. ئەوەی جەماعەت کەرکووکەوە دڵنەیەکی خۆشیان ناوە، کاپتن هاوڕێ و کاپتن عومەر لەگەڵ باوکی و لەگەڵ مامەی هاتوونە. دەستەکانتان خۆش بێ و لە نێزیکی چیای بەمووی. دەستەکانتان خۆش بێ. ئەوش کاپتنەکانە. بسم الله، خواردنەکە لە کاتێک چاکایە. عافیەتان بێ، نوێژتان بێ، سهل. هاي هنا بصف الجبل، احنا جاي ناخذ استراحة بسيطة بالجامعة، تغدينا كملنا وراح ننطلق. هذا نزول طبعا فد شي هذا. هذا هم كابتن علي، هذا كابتن. ها اجواء فد شي. هذا الجبل لازم نصعده هسه. هاي انا وكابتن علي فوق هذا الجسر الحديدي. كابتن. ورد ورد، هاي جوانا سفرات مدري شنو. ها. والله كيفك. والله كابتن خلينا نلحق بيه، ما خافي تأخر بس يقومون يحجون عليها. ما شاء الله الاجواء كلها ربيعية. بس خضار. رحالة كركوك. وصلنا هذا الجبل، هذا ويلي خوف شلون نصعد. ها هذا ينزل. ايه هاي ثلاجة هم ماكو مفتوح. يلا يلا خلينا ناخذ مي. انا ناخذ مي، ما عندنا مي. خلينا نشوف اكو مي ماكو مي. شوف اكو مي. شوف هذا شنطه متوقف. ياهو مقفول. والله شو؟ اي والله مقفول. هاي بس يمكن وقت الصلاة. وهاي الجبال العالية وصلنا يمها. ما شاء الله الشوارع قد حلوة. هذا الجبل راح نصعده هسه على البايسكل. ويلي ويلي سعودي يخوف. هسه لزمتني هنا مطرة ومتجه إلى دربندخان. ما يهمني لا مطرة، باقي 15 كيلو نوصل دربندخان. هذا الجبل نعبره وخلاص. ويلي انغسل انغسل، تعبت. الوضع بالمطر فول الفول، نعمة هذا المطر نعمة. هاي الأجواء الربيعية تخبط، مطر شمس نعمة. سويسرا سويسرا، أجواء سويسرية خلابة. هذا كابتن علي. ريحة يعني ما تنوصف، ريحة صدق ما تنوصف، خيالية. على هاي الأجواء الحلوة. وهذا منا طريق دربندخان قريبة هنا، بس احنا نطلع لسرتك بعدين نرجع على دربندخان. طريق حلو. الله والشكر ويا الأبطال وصلنا سرتك. هسه نروح جوا ونشوف هذا المصيف جوا، بعدين نرجع ونطلع على دربندخان. وصلوا الأبطال وصلوا. هاي سرتك وهاي هنا. خلاص إن شاء الله الصعود. هسه عندنا نزول مع المنظر إلا خرافي، ما شاء الله أجمل منظر. صوت المي راحة نفسية. هاي الجبال كلها جبال. هاي سيارتك اللي يخبط. مای موجود فوق بعد. ولا بزرگی مارا كورم بالا نتاگري باشا باشا باشا. امید مصرف بكر نما. ما وين؟ شو ما فرقي فرقي ابراهيم وين يروح ابراهيم؟ ابراهيم حتى ياكل. عمر، عمر، دير بالك عمر، ما يزعل هاي السيارة. هاي داخل مصيف سرتك. هذا يوقع هسه عمر شو يسوي لك؟ حتى ما يقدرون يطلعونك بعد. هاي مصيف سرتك وهاي الابطال. هذا هم كابتن علي. ها كابتن علي، قول. ترهم. هو متعة لا توصف. تمشى تمشى تمشى. طلع البايسكلات جماعة هم، طلع الصعود هذا. لا دقيقة، انطيني اياه، انطيني اياه، خلي على الفيديو، انطيني اياه، انطيني موبايلك. هذا صعود مخيف، ويلش صعود. هذا النزول اللي يخبره، جاي تمطر هيك مطر خفيف، يعني جو الا بشده. ويلي هدوء. بس هاي جماعة الصيلات هيك هذول عندهم عرس. هاي كباتن الابطال. عيوني كابتن علي البطل. أجواء جميلة. هاي درب اندخان. راح نوصل درب اندخان. هاي نزلة حيل خطرة، لازم التصوير هم اطفيه. ويلي ويلي شلون نزول. وهاي راح نوصل درب اندخان، بقى تقريبا 5 كيلو لا 10 كيلو. شوف الأجواء الحلوة. هذا كابتن علي البطل. ورد ورد. ما شاء الله هاي العالم شلون عايشة هسه. ويلي ويلي على هالاجواء خبل. هاي دربندخان، هاي الابطال هم وصلوا. ويلي ما شاء الله شلون اجواء. ويلي بعد وينه؟ ابطال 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 ابطال. بطل كابتن نهاد. هاي كابتن نهاد الولد. اي والله. كابتن عمر ايش قد صار؟ 250 كيلو 280 ايش قد؟ 310. ما شاء الله ما شاء الله. كابتن ابراهيم بطل بطل عمر بطل. هذا كابتن ابراهيم الولد. انا شفت شلون امشي. ها كابتن ابراهيم شلون المعنويات؟ فول فول. لا هاي هاي تقريبا وصلنا درب اندخان. هاي قدام. وين رحنا بموه؟ كيلو 3 كيلوات بعد ايران. الحمد لله والشكر وصلنا درب اندخان. حاليا الدنيا ليلة ومستمرين ما شاء الله. هاي الابطال مستمرين. هاي اجواء دربندي خان، بس شوية وصلنا متأخرين. هاي جولة داخل دربندي خان ويا فريق دربندي خان. هاي اليوم نقطة التخييم مالتنا. هاي البارحة الصعود كله بالليل صعدنا. هسه طريقنا إلى سليمانية عدل وقبر. هاي جانا ترتب الساعة 6:30 الصبح. هذا كابتن إبراهيم، كابتن عمر. ما شاء الله على أجواء سويسرية، يعني حقيقة سويسرية. حاليا متجهين إلى سليمانية عربت. أجواء تخبل. انتعاش full، طاقة full. الساعة 7 الصبح. هاي الأجواء اللي تخبل. طاقة full، نشاط full، تعاش بهاي الطبيعة الخلابة. متجهين إلى سليمانية إن شاء الله. سبحان الله. طبعا اجواء جدا جميلة، من صميم القلب تطلع، صمام القلب. يعني طريق يخبل صراحة ما ينوصف. ويلي ويلي على هالاجواء الجميلة. بعد معاناة الصعود ساعتين تقريبا اجانا هذا الشارع الحلو، ولو طشات شوية بس نعمة أحسن من غيره. إيه. كاكنيات يا منطقة كاكنيات زرايان. حاليا بالزراين. حاليا احنا بهاي منطقة ما اعرف شو اسمها والله. متجهين الى عربت، باقي 15 كيلو نوصل عربت. هناك نوقف بالمطعم وبعدها الى سليمانية والى كركوك. اليوم خلال هاي اليوم لازم نقطع هاي المسافة كلها. هاي سليمانية 26 كيلو باقي، وعربت 10 كيلو. هاي الاجواء الحلوة. حاليا وصلنا هاي القرية ما اعرف شو اسمها، سالمان ما اعرف شو اسمها. اجواء تخبل. هذا ما يهم هنا ما ادري شنو، يعني بس شي عالمي. وهنا ناخذ استراحة انا وكابتن يوسف. كابتن يوسف شلونك؟ حبيبي انت شلونك؟ الاجواء شلونها؟ درجة أولى. هاي حاليا احنا داخل عربت بالتقاطع، باقي 20 كيلو ونطب سليمانية. أصعب شي هو الحر، يعني الحر ما يخليك تمشي. حارة حارة سليمانية وحارة. هاي الحمد لله والشكر احنا داخل مدينة السليمانية، هسه وصلنا. 350 كيلو قاطعين. وصلنا سليمانية. هاي الفكرة مال سليمانية. هذا منا طريق عربد، وها منا داخل السليمانية. حاليا من داخل مدينة السليمانية متجهين إلى كركوك إن شاء الله. الأجواء الحلوة داخل السليمانية. أبطال عم، احنا أبطال. هاي استراحة بسيطة هنا داخل السليمانية. اليوم ضيفنا هم كاك كاميرون. حاليا هذا فمري مول. متجهين الى كركوك. هاي الاجواء داخل مدينة السليمانية. هاي التقاطع مال السليمانية كركوك. هاي الصفحة قادمون يا كركوك. أجواء خرافية. إلى كركوك. هاي هسه متجهين إلى طاسلوجة. هاي مدينة السليمانية. هذه الصعدة مال طاسلوجة هاي قدامنا. أصعب شيء هاي الصعدة، راح تعذبنا طاسلوجة. هذا الجسر منه يطلع على دوكان. هاي طاسلوجة، هنا راح يكون التعب. وهاي الصعدة مال طاسلوجة تقريبا نص وصلنا، ما بقى شي راح نوصل. هاي السيطرة مال طاسلوجة وصلناها. ها كابتن، والله عمي احنا ابطال حقيقيين. هاي سليمانية، وهاي الصعود مال طاسلوجة. صعدنا وصعدنا. هاي السيطرة هنا، وين هاي القطعة؟ هاي السيطرة. هذا الصعود القوي صعدناه على البايسكيل، والبقية الفريق ورانا هسه ان شاء الله يصعدون ويجون. هاي السيطرة مال السليمانية عبرناها الحمد لله، هسه باتجاه كركوك. طبعا احلى نزول كان نزول طاسلوجة. متجهين الى كركوك ان شاء الله. هسه صرنا قريبين على التكية، شارع حيل ازدحام. هاي حاليا ما ادري هاي المنطقة شو اسمها، بس ما بقى شيء ان شاء الله راح نوصل التكية. اعتقد هي هاي يم التكية، هاي معامل الاسمنت هنا. ابطال عمي، ابطال والله. السلام عليكم. ذولا ولد رحالة من جماعة بغداد. طيب كابتن، حياتي شرفت، يا هلا بيك. شلونك كابتن؟ شرفت بمعرفتكم. رحم الله والديك. والله كنت اتمنى اشوفكم بكركوك. صحيح، بس الحمد لله شاءت الصدف التقينا بكم بالسليمانية. على راسي والله، شرفت بيكم كابتن، شرفت بيكم. طيب الغالي. هاي حاليا هنا وقفنا بالمطعم نتعشى ونكمل الى كركوك. مطعم وكباب شيطان قديم. ما بقى شي، هاي التكية قدامنا وراها كم شمال ونوصل ان شاء الله. هاي الحمد لله والشكر. هسه طبينا التكية، بس الدنيا ليل وما يبين. ما بقى شي ان شاء الله، بس كم شمال وكركوك. بس شوية طريق مزعج حيل، ازدحام، سيارات كلها تريلات، يعني طريق حيل صعب. حاليا احنا بالتكية، بس شنو الشارع ما يمشي، كله طسات وحفر. كله طسات وحفر. هاي الاجواء حاليا. حاليا هاي چمچمال، وصلنا چمچمال، وهاي وصلنا القبان، قبان مال التريلات. هسه حاليا احنا عبرنا چمچمال، ما بقى شيء ان شاء الله نص ساعة ونكون كركوك، قريبين على قرهنجي. هاي قرهنجير وصلناها الساعة 11:30 بالليل. شنو بس انتهينا. ايه الساعة 11:35. هذا كابتن عمر، كابتن ابراهيم، وهاي الولد اجى تلقانا. وصلنا قرنجير الف الحمد لله والشكر، وراح نوصل كركوك ان شاء الله. هذا اخر صوت. هاي كابتن عمر الابطال، وهاي كابتن بختيار واقفين ينتظرونا هنا بالطريق. سلام. هاي كابتن دريا. ورد ورد حبيبي. عاشتي لك، عاشتي لك كابتن دريا. هاي يوسف. والف الحمد لله والشكر. هاي السيطرة مال كركوك، مزبوع الطسات. الف الحمد لله والشكر، ربنا كركوك. هاي الساعة 12:18، وهاي كركوك واحنا بين الجبال. هل من منافس؟ 450 كيلو قاطعين. هسه الساعة 12:30 بالليل. هاي الساعة 12:25. ماكو شول بس ثاني بطل، يعني بطل. قاطعين 450 كيلو. وهذه كركوك الحبيبة، ألف الحمد لله والشكر. وصلنا.